غادي نكملو نشوفو الدوزيام بارتي. قالك montrer que la série Wn de x ne converge pas uniformément sur 0 plus l'infini. هنايا باش نبينوها لو كونفيرج با يونيفورمومون غادي نستعملو بان نبينو بان هاد لا سيري هادي نو فيريفي با هاد لو كريتير دو كوشي يونيفورم. غادي نحسبو سوا المهم ان عندنا بوزيتيف بي بوزيتيف سوبيريور حتى هو المهم سوبيريور على غادي نبينو بان دبليو بلس دبليو ان بلس دو اكس جوسكا غادي نبينو بان هاد السوب هذا نو طونفير با فيغ زيرو، يعني هاد لو كريتير د كلشي يونيفورم راه ما متحققش. هاديش فيها شويه د الحساب بزاف. غادي نوضعو غادي نحيدها بعدا داك الموا هنايا. الا عوضنا هادي ودخلنا هاد الموا هذا راه غادي نحيدوه مع الفالور ابسولو. دونك غادي نوضع هاد الموا دبليو ان دو اكس هي كسي ان دو اكس، وغادي لا كلي هنايا راه ماشي غنطلونسا في الحساب. انا نوريكم شنو غادي ندير. غادي نبين بان نشوف هاد السوب هادي ديال هاد لا فونكسيون هادي. غادي ندير ليتود فونكسيون ديالها كسي ان دو اكس. غادي نحسب لا ديريفي ديالها. هنا لا ديريفي ديال البرودوي هي الديريفي ديال الهدف ولا ديريفي ديال هذا، وهاد لا ديريفي ديال الرابور راه باين الحساب ديالو هي موان ان اكسبونونسيال موان ان دو اكس فوا ان اكس بلس ان او كاري بلس 2 sur x plus n à la puissance 3 plus exponentielle moins nx. La dérivée de le rapport à gêner est n fois x plus n 3 moins 3x plus n au carré x plus n à la puissance 6. هنايا باش نقص عليا الحساب راه غادي نسامبليفي باكس بلس ان او كاري. باينه. غادي نحيدها. غادي تبقى عندي هنايا وحده، هنايا ما غاتبقى حتى حاجه، وهنايا غادي تبقى 4. وغادي نفاكتوريزي بهذا. هي تجينا اكسبونونسيال موان ان دو اكس سور اكس بلس ان à la puissance 4 انا راه عملت باكس بلس ان على بويسونس 4، يعني هنا راه ضربت في اكس بلس ان، هنايا نضرب الفوق اكس بلس ان. هنايا غادي نعمل بهذا لا بهذا كاع، انا نعمل ب ان فوا اكس بلس ان اكسبونونسيال ان اكس بلس ان او كاري موان زاوية تبقى بلس ان موان 3 ان اكس بلس ان او كاري بلس 2. وهذا راه نيجاتيف. هنايا عندنا اكس 0 بلس لانفيني، لا ديريفي لقيناها نيجاتيف، غتكون ديك روا سونط. غادي ديك روا ماشي مهم، نشوفو في الزيرو. الزيرو ليماج ديال الزيرو ان بلس كاري سور هي ان او كاري بلس 2 على ان 3. دونك السوب ديال هادو السوب ديال بلس هو سوب ديال سيغما غادا من ان بلس 1. هانتي السوب ديال هاد اوميغا ان. المهم هاد اوميغا ان راه هي هاد لا فونكسيون هادي، راه دخلت الموان تما باش تجيني مزيانه، لان
راه هنا عندنا لا فالور ابسولو راه غادي تحيد داك الموان، يعني غادي تبقى سيغما ان بلس 1 جوسكا ان بلس بي، والسوب ديال كل دبليو ان بلس 1 راه هو هذا. المهم كا دو اكس هي سيغما ان بلس 1 ان بلس بي تاع ان بلس ان كاري بلس 2 سور ان 3، وهذا راه ايكيفالون ل 1 سور ان، وهاد لا سيري هذا راه ديفيرجونت، و باغ كونسيكون هاد السوب هذا نو طون با فير زيرو، هذا راه ما غاديش للزيرو، دونك لا سيري نو كونفيرج با يونيفورميمون، دونك سيغما n allant de 1 wn de x ne converge pas uniformément sur 0 plus l'infini. دابا l'objectif ديال هاد البارتي الاخرى هي نبينو بان سيغما ديال un de x la dérivée ديالها هي سيغما ديال n1 l'infini ديال u' de n de x. هنايا خص يكونوا عندنا ثلاثه ديال لي كونديسيون يكونوا متحققين. اول كونديسيون خاص يكونوا n de x sont dérivables. المهم باش هادي تكون عندها ان سونس بور هاد ليكسبرسيون اي ان سونس راه خصك هادي تكونوا ديريفابل. لا دوزيام كونديسيون خاص un de x converge simplement. عاوتاني خاص تكون سيغما ديال u' de n de x converge uniformément vers la limite ديال n allant de 1 l'infini ديال u' de n de x. عاد نقدر ندخل هاد لا ديريفي هنايا نقول بان سيغما ديال ان الون دو ان لانفيني يو ان دو اكس ديريفي راه هي سيغما ديريفي ديال يو ان دو اكس. عندنا لا بروميير كونديسيون يو ان دو اكس سون ديريفابل بالنسبه لكاع لي ان، ولا ديريفي ديالها راه هي دبليو ان دو اكس. دابا خصنا نشوفو سيغما نبينو بان لا تروازيام كونديسيون سيغما دو بريم ان دو اكس كونفيرج يونيفورمومون، حيت لا دوزيام كيسيون راه باينه سيغما دو ان دو اكس كونفيرج سامبلومون، راه عندنا لا كونفيرجونس ديال هادي متحققه. Montrons d'abord que sigma i' de n de x converge uniformément sur 0 plus l'infini. هنايا ما عندناش لا كونفيرجونس سور 0 بلس لانفيني، غادي نديرو واحد التكنيك، عندنا سوا x supérieur à 0، حنا عندنا بان سيغما ديال دبليو ان دو اكس موين u' ان دو اكس راه هي سيغما ديال دبليو ان دو اكس. خاصنا نبينوها كتكونفيرجي يونيفورمومون سوا x supérieur à 0. يعني ملي تيكون 0 و x supérieur à 0 راه نقدر نلقى واحد الفا، il existe واحد الفا بوزيتيف هنايا tel que x appartient لالفا plus l'infini. دونك هنايا نبين tout simplement la convergence uniforme على هاد لي زانترفال هادو كاملين. عندنا دبليو ان دو اكس بيناها قبيلات راها ديكرواسونت، هذه تكون انفيريور ا دبليو ان ديال الفا. المهم نحيد لا فالور ابسولو، وهذه راه هي اكسبونونسيال موان ان الفا، وقيلا شنو ان الفا بلس ان او كاري وباش نبينو لا كونفيرجونس يونيفورم كتجينا ساهله نبينو لا كونفيرجونس نورمال. عندنا هاد لا سيري هادي المهم دبليو ان دو اكس ماجوريناها بهاد لا سيري هادي دبليو ان دو الفا افيك الفا بوزيتيف، وكنعرفو بان هاد لا سيري هادي راه كتكونفيرجي سيغما ديال دبليو ان الفا
converge. علاش؟ حيت الفا بوزيتيف. راه درنا في لا بروميير كيسيون بان المهم ما عرفتش في البارت الاولى ولا في البدايه ديال هذه بينا بان الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا سيري هادي دبل في ان الفا راه كتكونفيرجي على 0 بلس لانفيني. هنايا عندنا الفا بوزيتيف، راه هاد لا سيري هادي كونفيرج. دونك دبل في ان دو اكس انفيريور لهاد لا سيري لهاد ليكسبرسيون هادي وهاد لا سيري هادي كونفيرج، الوغ دبل في ان دو اكس converge normalement. Et par conséquent, W sigma Wn de x converge uniformément sur alpha plus l'infini. Donc, elle a la convergence uniforme. On est à soit x supérieur à 0, alors il existe alpha tel que x appartient à alpha plus l'infini. Donc x miné contre l'intervalle là, les un de x sont dérivables, dans la convergence simple de la série un de x, dans la convergence uniforme de la dérivée, de la série des dérivés, alors sigma ديال un de x égale à sigma wn de x prime. لا هنايا ماشي بريم. un de x prime اللي هي infini ديال wn